مثل ما تعودتوا عم نطلع عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهين لكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، Sweep Plus الجديدة هي الحل. هالمكنسة على البطارية ما إلها شريط وما بدها كيس وما بيتعدى وزنها الكيلو الواحد. بتسحب كل شيء من الكبير للصغير، إن كان على السجاد، على البلاط وعلى الباركيه، وبتحل لنا خاصة مشكلة الشعر يلي ولا مكنسة بتحل لنا إياها. ال vacuum التقليدية ثقيلة وبدها شريط كهرباء، والمكنسة العادية بيعلق فيها الشعر. مثل ما شايفين بيجي معها بطارية و chargeur، ما عنا إلا نشرجها ونستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينة على الباركيه، بدنا بس نمرقها على الأرض وما في لزوم أبداً نشد، متركها تمشي لوحدها. والشي المنيح كمان إنه شكلها الجديد triangle لحتى نقدر ننظف الزوايا بكتير سهولة. وإذا بدنا نمرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شي تاني، شوفوا شو practical. منوطيها بهالشكل وهيك بصير فيكن تفوتوها وين ما بدكن، وأكيد هيدا الشي بينطبق مثل ما قلت لكم على السجاد كما على البلاط. Sweep Plus بتبرم 360 درجة، يعني بمختصر فيكن ما تعتلوا هم إذا أولادكن وقعوا بسكوي أو cornflakes أو حيلا شي تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نكبس هالزرين بهالطريقة، منفضي الجارور الكبير من الأوساخ. Sweep Plus مثل ما ذكرت ما بدها كيس ودبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً. Sweep Plus هي machine ما بتنضب لأنه تستعمل 365 يوم بالسنة. والعرض هلأ مع Sweep Plus في 3 هدايا، قطعتين Sticky Pro لتنظيف الفوتويات والتياب وكتير اشياء غيرهم، وهالفرشاية يلي إذا بدنا نشيل شي على السريع. Sweep Plus أكيد مكفولة لمدة 2 سنين، ولتحصلوا عليها اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب 43 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. Lee Cooper هالماركة الإنجليزية يلي عودتنا تقدم لنا أجود وأرقى أنواع السلع بمختلف المجالات. هلأ بتقدم لنا شنط Lee Cooper، هالطقم المؤلف من 3 شنط، وحدة كبيرة للسفرات الطويلة، وحدة وسط، ووحدة أصغر للسفرات القصيرة. هال set Lee Cooper بيخدم العائلة كلها، مصنوع من ABS يلي بيتحمل تقل وضغط كتير قوي، مزودة بدواليب ومسكرة réglable لنتنقل فيها بكل سهولة. هال set Lee Cooper متوفر منه بعدة ألوان، فضي، ذهبي، anthracite، blue navy وأحمر. فيكن تطلبوه من Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم ب 250 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالمياً ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100% لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها 10 مرات فيتامين A أكثر من الجزر، وفيها فيتامين E أكثر من الليمون والكيوي، فيها كالسيوم 17 مرة أكثر من الحليب، فيها بوتاسيوم 10 مرات أكثر من الموز، وفيها 20 مرة حديد أكثر من السبانخ، فيها proteins أكثر من الحليب. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة. وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا عن ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، ومنقي للبشرة، ومؤخر للشيخوخة، ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ 3 علب Moringa Tea ب 35 دولار بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تشيلو برو الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن دايما تتصلوا على رقم Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.